لو انت بتتكلمي مع الشخص اللي انت بتحبيه وقاعده معاه كده ساعه استرخاء كده وقالك الكام جمله دول، خلي بالك ان الشخصيه دي ممكن تخلع وتجري. صدقيني والله زي ما بقول لك كده بالظبط. انا بربحك انت وبفهمك وبعلمك، يا ريت تركزي في الكام كلمه دول اللي انا هقولهم بالظبط يا جماعه. بدا معاك في الكلمتين دول، قالك انت شخص كويس، انت تستحق شخص احسن مني، انت تستاهلي حاجه كبيره قوي، انا ما استاهلكيش يا جماعه، والله انا ما استاهلك. نفس الكام جمله دول وانت بالفعل ما قصرتيش معاه في اي حاجه. لما يجي يقول لك انت تستحقي حد احسن مني، يا جماعه لازم تخلي بالك من الكام جمله دول، عشان الكام جمله دول ممكن يطيرك باي طريقه. خلي بالك اللي بعد الكام جمله دول لازم تفهمي اللي قصده ايه، عشان انت لو مش فهمت قصده ايه يبقى انت في البتنجان خالص. اصبري عليا واحده واحده، عشان الكلام اللي انا هقوله ده ملوش زي. الراجل ده بيقول لك فلسعي انت بالذوق احسن ما تفلسعي غصب عنك. ايوه يا جماعه، الشخص ده بيلعب بيكي وعايز يخلى بيكي ويجري. ادام الشخص بيكلمك بيقول لك انت شخصيه محترمه، انت تستحقي حد احسن مني، انت تستاهلي، انا ما استاهلكيش. صدقيني والله كام جمله دول مفهوم الراجل عايز منك ايه، عايز يخلع منك بالطريقه. صدقيني بجد هو مش فارقه معاه في اي حاجه في اي حاجه. عشان تجيبي من الاخر، الراجل اللي يقول لك اللي تستاهلي حد يقدرك، انت تستاهل حد يخليكي في مجال تاني خالص، تستاهل حد يصرف عليكي من جنيه مليون. يا ست انا بخيل، انا ما انفعلكيش، انا ما استهلكيش. انت تستاهل حد يحطك في عينه، انا معلش عيني وجعاني. تستاهل حد يحطك في قلبه، اصل انا تعبان وعندي المراره مش هينفع. انت تستاهل حد يحطك جوهره كده، انا ما عنديش الكلام ده صدقيني. تستاهل حد يشيلك، اصل انا ايدي مكسوره مش هينفع. هو كام كلمه دول بالتريقه يعني، مش كده، لا بالتريق. الشخص ده بيتكلم الكلام ده عشان يفلسع من الاخر. ركزي في الكلام عشان اللي جاي ملوش زي. طبعا حضرتك انت بتحبيه وبتعشقيه وميته فيه، طبعا هتيجي تقول له طب انا عملت لك ايه؟ طب انا عملت لك ايه غلط عشان تقول لي كده؟ طب انا قصرت في ايه؟ ده انا بصرف عليك، صدقني والله انا بصرف عليك وجاي مواصلات وبعمل مواصلات وبدفع وانت في الاخر تقول لي الكلمتين دول، طب بليز حقك عليا، طب هتقولي الكام جمله دول عشان انت بتحبيه، طبعا مشتاقه ليه، هو علقك خلاص، انت اللي هتجري وراه بعد كده. طبعا هو واخد قراره، مش فارقه معاه اي حاجه، حتى لو قلت من هنا للسنه الجايه هو خلاص ضربه دماغه اللي انا هسيبك، انا خدت اللي انا عايزه منك، خلص الموضوع. عارفه لو انت عيطتي له، حتى لو انت بوست ايده ولا رجله، حتى هو واخد قراره والله يا جماعه. حتى لو جه قال لك خلاص خلينا مع بعض، هو هيمشي، هو واخد قرار، هيمشي ويحطك في البلوك وخلصت الموضوع على كده، مش هيحرق معاك يعني. هي دي الشخصيات كده، بتبيع بيعه خلص الموضوع، اطمع احسن من نحته. انت ليه بتعملي كده؟ انت ليه بتتعبي نفسك؟ انت ليه بتجري وراه؟ قال لك مش عايزك، سيبيه انت، اجري اخلعي، صدقيني والله انت الكسبانه. هو ليه يا احمد بتقول لي انا الكسبانه؟ واحد قال لك انا ما بحبكيش، واحد قال لك انت تستاهلي حد احسن مني، تفضلي معاه؟ هتمسكي في ديله؟ لا والنبي بليز خليك، لا. قال لك مش عايزك، انا ما بحبكيش، سيبيه وامشي، انت الكسبانه والله العظيم. هتقولي انا الكسبانه؟ طب ازاي هسيب حبيبي وانا الكسبانه؟ هقول لك انا، هتفضلي معاه هيتعبك، هتقولي له انا بحبك وبليز وي وهيفضل معاكي شويه وهيرجع تاني يقول لك انا مش عايزك. صدقيني والله قال لك مش عايزك، سيبك منه وامشي، هو اللي هيجري وراكي، هيقول البنت دي ليه عملت معايا ليه كده؟ طب هو في حد في دماغها؟ هيمر بحاجات كتير قوي في دماغه. صدقيني والله انا خايف عليك انت. ايوه ليه انا خايف عليكي؟ ما انت لما تيجي تتكلمي معاه وتقولي له بليز انا عايزاك تبقى جنبي انا وانا، وتعيطي له، هيقول البت دي مفيش حد وراها، البت دي مقطوعه، البت دي هفضل ازل فيها واللي جايبينها. صدقيني والله لما يجي يقول لك انا مش عايزك بألف خراره، سهله وغيري التفكير اللي في دماغك اللي هو ده وبس. احنا 100 مليون شخص على الارض، ده بس؟ لا ده احنا الوفات الالوفات. صدقيني والله انا مش هقول لك ان انت تنسي كل حاجه، وما ينفعش ان انت تعملي دليك كده في دماغك كده وتنسي، انا عارف، وعمرك ما هتنسي حاجه ثانيه الا ثانيه. اولا انت مش انسان آلي، بس في حاجات كتير قوي ممكن تنسي. هقول لك كام حاجه اللي انت تخرجي من المول اللي انت فيه ده. اول حاجه لازما تعرفي اصحاب، لازما تخرجي مع اصحابك، لازما تخرجي فرح، فسح، شيري صور فرح بالنسبه لك انت، غيري، شوفي اصحاب، اخرجي مع اصحابك، اخرجي من ده وبلاش كلام حزن، بلاش اغاني حزن، اخرجي واتفسحي، روحي جناين، غيري من اللوك اللي انت فيه، غيري من طريقه كلامك، غيري كل حاجه انت فيها، وحاولي ترمي كل حاجه ورا ظهرك، وبلاش اغاني حزينه وحزن واوضه ضلمه والكلام ده. وممكن كمان تغيري اصحابك، يلا بالمره. الانسان بطبيعته يا جماعه بينسى. هيقول ازاي بينسى؟ هقول لك انا، الست لما تيجي تولد بتحس بوجع شديد قوي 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 قوي، وتقول انا مش عايزه تاني احمل، انا مش عايزه اجيب عيال تاني، وانا بيمر سنه سنتين بتبقى عايزه تجيب عيال. صدقيني والله العظيم. عارفه لو الواحد ما نسيش هيحس بألم، زي مثلا ابو وامه لما يموتوا،
بيحزن عليهم صح، بس بيمور مره واثنين ثلاثه اربعه بيعيش عادي خالص، صح ولا انا غلطان؟ بالرغم ان ابوه وامه ده اغلى حاجه في الدنيا بالنسبه له، صح ولا لا؟ ما تقولش حبيبه، الاب والام ما بيتعوضوش. لو قالك الكام جمله دول خلي بالك، اللي هو عارف اللي هو هيبيعك، وما تفضليش انت تقولي تحايل عليه وتقول له بليز وانا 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 هتفضلي تحايل عليه. صدقيني والله اللي في دماغه في دماغه وهيسيبك، حتى لو قعد معاكي اسبوع اسبوعين برضك اللي في دماغه في دماغه وهيسيبك. انت سيبيه واجري وشوفي لون تاني، شوفي حياه تانيه. انا بفهمك وعرفتك كل حاجه. لو عجبك الفيديو اشترك في القناه، سهله قوي، تتك على خلصت الموضوع، وتعمل اللايك عشان اللايك ده بيزود كتير. احلى مسا عليكم لو فهمتوا الكلام.